جانب من معاناة مواطن دارفور مع وادي باري كوبري مورني. هكذا تعبر البضائع والمواطن يعبر هكذا. جانب من معاناة جانب من معاناة مواطن دارفور مع كوبري مورني وادي باري. دي طبعا مورنة نقطة الوصول، مجرد ما تصل لازم تنزل عشان تركب كار. جانب من معاناة مواطني دارفور كوبري مورني. معاناة مواطني دارفور من وادي باري. طبعا الكوبري اتفصل يا اخواننا. جانب من معاناة مواطني دارفور هكذا تتم تقطيع البضاعة.